أعزائي المشاهدين، ورجعنا لكم بعد الفاصل ومكملين مع بعض في برنامج مع المستشار. حابين نفكر حضراتكم معانا النقيب صبري محمود العناني، القائم بأعمال نقيب محامين شرق طنطا. أهلا بيك يا فندم. أهلا بحضرتك وأهلا بالمشاهدين. الله يحفظك يا رب. هنتكلم النهارده عن موضوع المخدرات. موضوع مهم جدا وشائك، سواء كان تعاطي، سواء كان إتجار، سواء كان الجلوس في مكان معد او مهيأ للتعاطي، لان الناس مش واخده بالها ان هو لو قاعد جنب حد بيتعاطى مخدرات معرض ايضا للعقاب. تمام. معانا تقرير الاول هنبص عليه لجهود وزاره الداخليه في هذا الملف الايام القادمه، ونرجع نكمل مع معاليك. في واحدة من أكبر الضربات الأمنية التي وجهتها وزارة الداخلية للعناصر الإجرامية الضالعة في جلب وتهريب المخدرات، والتي تعكس اليقظة الأمنية، وفي ضوء التعاون الدولي لمكافحة الجريمة المنظمة وإحكام السيطرة على المنافذ الشرعية للبلاد للحيلولة دون استغلالها من قبل التشكيلات العصابية لجلب وتهريب المواد المخدرة. فقد رصدت الإدارة العامة لمكافحة المخدرات بقطاع مكافحة المخدرات والأسلحة والذخائر غير المرخصة بالتنسيق مع الأجهزة الأمنية المعنية، حاوية على متن سفينة قادمة من ميناء دولة أجنبية مرورا بالبلاد بميناء شرق بورسعيد، تمهيدا لنقلها لإحدى الدول الأخرى، مشمولها المستندي أسماك مجمدة. أكدت التحريات احتواءها على شحنة كبيرة من مخدر الكوكايين مخبأة داخلها، وبعد اتخاذ كافة الإجراءات القانونية تنسيقا والجهات المعنية تم ضبط الحاوية. وأسفرت عمليات التفتيش عن ضبط 550 كيلوغرام من مخدر الكوكايين مخبأة داخل الحاوية، وتقدر القيمة المالية للمواد المخدرة المضبوطة ب1,650 مليون جنيه، وتم اتخاذ الإجراءات القانونية. هذه الضربة تعكس جاهزية واحترافية الأجهزة الأمنية وقدرتها على التصدي لمحاولات جلب وتهريب المواد المخدرة وقطع خطوط ومسارات التهريب للحيلولة دون استغلال العصابات الإجرامية للمنافذ الشرعية للبلاد في محاولات التهريب. زي ما شفنا مع بعض، بنشكر وزارة الداخلية على هذا المجهود العظيم. معالي النقيب، تعليق معاليك ايه على التقرير ده؟ طبعا بداية نشكر فعلا وزارة الداخلية، لأنها في الآونة الأخيرة بدأت بتضرب بيد من حديد على تجار المخدرات. الأصل التجار، يعني أنا لو قدرت أقضي على تجارة المخدرات من المنبع انتهيت من المتعاطي أو غير المتعاطي. فقصة أن الداخلية تتجه اتجاه عميق نحو تتبع التجارة من المنبع فده أمر يحمد له، لأن أنا طالما قضيت على المنبع قدرت أصل في النهاية إلى تقليل عدد المتعاطين. ممتاز جدا. معاليك، هي المشكلة بس مش في تعاطي المخدر، المشكلة فيما يتبع هذه القصة بعد ذلك أو العواقب. يعني احنا شفنا سفاح التجمع كان الدافع بتاعه أو كان السبب وراء هذه الجرائم إنه بيشرب مخدرات من نوع معين، فما بيبقاش في الدنيا أصلا. طيب هنتكلم دلوقتي عن التعاطي. تمام. بعض الناس ممكن يتمسك بسجارة ويتحبس زي ما احنا عارفين في الواقع العملي، وحد تاني ممكن يتمسك بكمية إتجار ويطلع براءة. عايزين نعرف الفرق ما بينهم، وليه ده بيتعاقب وليه ده بيطلع براءة. هو أنا عايز أقول لحضرتك الأول، هي أغلب الجرائم تكاد تصل إلى 90% من الجرائم أساسها المخدرات. لو بحثت في مجمل قضايا القتل، لو قلنا 100 حالة هتلاقي منهم 80 أساسها المخدرات أو الزنا. جرائم الاغتصاب، جرائم السرقات، جرائم هتك العرض، أي جريمة أساسها تعاطي المخدرات. صحيح. النهارده القانون لا يفرق بين متعاطي وبين تاجر، ولكن العقوبة على التاجر تختلف عن عقوبة التعاطي. قصة بقى إن في واحد متعاطي فبياخد عقوبة وآخر تاجر لا يأخذ عقوبة، ده يرجع إلى مأمور الضبط القضائي وفي تكييفه القانوني وفي عمل محضره. بمعنى أن حضرتك إذا كان مأمور الضبط القضائي متمرس
ويعلم جيدا قانون الإجراءات الجنائية وأحكم السيطرة القانونية قبل المادية على التاجر، فأصبح هناك قضية 100% فيها عقوبة شديدة. ولكن حضرتك اللي بيحصل أحيانا بيبقى الضابط ما عندوش دراية كاملة بقانون الإجراءات الجنائية، فيعمل محضر يبقى فيه إذن نيابة فيه شبهة، أو إذا كان تلبس لا تتفق مع حالات التلبس. ففي الحالة دي طبعا عندنا محامين شاطرة كتير جدا جدا، تمام، هيستغل الثغرات القانونية والعيوب الإجرائية حتى يصل بالمتهم بتاعه إلى البراءة. وطبعا احنا القاضي وده لا يعيب المحامي، ده حق المتهم في الإجراءات القانونية. صحيح. كل متهم ليه حق في الدفاع عن نفسه، والدفاع حق أصيل للمتهم. أيوة. ولكن خلينا هنا ان القاضي بيكون قدام قانون طبعا. لأن الدليل المستمد من إجراء باطل يبطل ويعدم ما تلاه من إجراءات وإن وجد الدليل. تمام. طيب النهارده لما أنا باجي أقبض على حد سواء كان بيتعاطى أو بيتاجر، إيه الفرق بين لما بسمع إن في حالة تلبس والفرق بين إن في إذن نيابة؟ وإمتى بتكون القضية صعبة؟ هو دايما حالات إذن النيابة هي الأصعب، لأن الإذن الصادر بضبط المتهم وما يحوزه من مخدرات أو تفتيش مسكنه أو تفتيش سيارته أو شخصه، دي بيسبقها إجراءات وتحريات وتتبع للمتهم والحيز المكاني والحيز الزماني لإجراء تجارته. ففي الحالة دي بيكون عقيدة ضابط الواقعة أو محرر المحضر عن دراية وعن علم وعن تتبع. ففي الحالة دي بتبقى القضية أنشأت بإجراءات قانونية على مهل واستيعاب وفكر قانوني قد تصل بالمتهم في بعض الأحيان في حالات جلب المخدرات من خارج البلاد إلى الإعدام طبقا لقانون العقوبات. أما لو كانت المادة الهيروين صحيح. القصة بقى في حكاية التلبس دي هي قضايا عرضية. ضابط واقعة نازل في مجموعة من الشباب دخل يستوقفهم يفتشهم، حد رمى لفافة طرأ لها أن يعني إجراءات وقتية وليست إجراءات بنيت على إجراءات سابقة حتى يتسنى للضابط إحكام السيطرة، فهي إجراءات لحظية. ففي الحالة دي بتكون أمام المحامي فرصة كبيرة جدا جدا للدفاع عن هذا المتهم، وإن كان ممكن يكون معاه المخدرات أو بيتعاطى أو بيتاجر، ولكن حالات التلبس بتخلق لدى المحامي مساحة من الدفاع عن المتهم. أما حالات إذن النيابة غالبا بتبقى بناء على إجراءات صحيحة وإجراءات قد تصل بالمتهم إلى أقصى عقوبة. طبعا هنا المحامي بيشتغل على فكرة ان انا بحمي حقوق الاشخاص والافراد وان ما ينفعش يتم الاعتداء عليها بداعي ان هناك حالة تلبس، وبيتم الدفع بانتفاء حالات التلبس. طبعا تمام. طيب امتى بقى اذن النيابة ده؟ انا عايز اقول حاجة كمان. اتفضل. في دفاع المتهم هو الدستور اللي كفل له هذا. صحيح. والدستور صان حرية الاشخاص ومسكنهم ومكان العمل وسيارتهم، فبالتالي المحامي حينما يتصدى هو بيتصدى طبقا للقانون والدستور. كلنا بنعمل من اجل تطبيق القانون طبعا. تطبيق صحيح وامثل من اجل مصلحة المواطنين والوطن. طيب امتى وكيل النائب العام السيد وكيل النيابة يصدر اذن لمأمور الضبط القضائي بتفتيش فلان او مسكنه او سيارته او بيته؟ يعني ايه الشروط اللي بناء عليها بيصدر اذن النيابة؟ هو حضرتك مجرد ضابط الواقعة بيصدر محضر تحريات، ودايما بيبقى في سرية كاملة حتى لا يتسرب هذه التحريات إلى أحد الأشخاص فيعلم المتهم أن هناك إجراءات. وفي الغالب الأعم تلك التحريات بتروح في مظروف مغلق إلى البي وكيل النائب العام، وبيفض المظروف ويقرأ التحريات، فإذا تراءى له أن هذه التحريات فيها جدية بيستصدر الأمر بضبط وتفتيش شخص ومسكن حسبما جاءت بالتحريات وحسبما طلبت التحريات. وبناء عليه بعد التحريات طبعا النيابة عشان تصون الحقوق ما بتطلقش الإذن على إطلاقه. صحيح. لازم تحدد موعد زمني، وفي الغالب بتبقى خلال 48 ساعة حتى لا يطلق العنان لضابط الواقع أن يكون في جيبه إذن بيهدد بيه المتهم طيلة الوقت، فلازم يكون إذن محدد الزمان والمكان. ممتاز. واسف للمقاطعة. لا يهمك. يبقى احنا نقدر نقول هنا ان استصدار اذن النيابه العامه ليه شرطين. اول شيء زي ما معاليك تفضلت ان يكون هناك جديه في التحريات. طبعا. تاني حاجه ان تكون هناك جريمه وقعت بالفعل. طبعا. يعني انا ما ينفعش اتصل بوكيل النيابه او انزل اعمل اذن من وكيل النيابه علشان في جريمه لسه هتحصل بعد اسبوع. صح الكلام ده يا فندم؟ في المخدرات يجوز.
بس هو مش هيروح يستصدر الاذن حضرتك على طول كده. هو بيعمل تحرياته. تمام. هو عرف حضرتك مثلا مثال، عرف ان تاجر المخدرات ده هيسلم صفقه مخدرات في المكان الفلاني في الساعه الزمنيه الفلانيه في المكان الفلاني. تمام. فبناء بيعمل تحريات وبيعرضها على البي وكيل وبيتاكد ان ده تاجر بالفعل. صحيح. يعني انا ممكن الجريمه هتتم خلال اسبوع، فانا خلاص لازم استصدر الاذن قبل وقوع الجريمه على الاقل ب 48 ساعه. طيب وكيل النيابه اصدر اذن بتفتيش المواطن ده او التاجر ده او المتعاطي ده او اي مكان خلال 48 ساعه، وانا كمأمور ضبط قضائي قبضت عليه بعد انتهاء اذن النيابه. تمام. المحامي الزميل هنا هيدفع بايه قدام القاضي؟ بطلان القبض على المتهم لكونه واقع بعد نفاذ اذن النيابه. لان انا حضرتك هنا انا اديت مساحه مكانيه وزمنيه، المكان والزمان. فاذا ضابط الواقع لم يقبض على المتهم خلال تلك الفتره في المكان المحدد، اصبح الاجراء بالقبض على المتهم او تفتيشه اجراء باطل. وفي الغالب الاعم يعني بعض الساده المحامين اما بيتم القبض على متهم احيانا بعض ضباط الشرطه يحتجز المتهم ده يوم او 2 بدون عرض نيابه وبدون اذن او تمهيدا لاستصدار اذن. يعني هو عينه عنده حضرتك بيقولوا في الثلاجه او اي مكان، ويبدا هو يعمل اجراءات التحريات عشان بيمهد يعرضها على وكيل نيابه يستصدر اذن في حاله المحامي موجود المتهم موجود عنده. فالمحامي طبعا شاطر في الحاله دي، مجرد ينمو لعلمه من اهليه المتهم انه تم القبض عليه، بيجري يكلف حد من اهل المتهم بعمل تلغراف الى السيد النائب العام او السيد مدير الامن في الدائره التابع لها المتهم. وبذلك اذا هذا الضابط استصدر هذا الاذن وكان المتهم في حوزته، اصبح الاذن والقبض والتفتيش باطل، لان الزميل المحامي عمل ضربه استباقيه وعمل تلغرافات ان هذا المتهم موجود بحوزه ضباط الشرطه. ايه هي الكميه اللي لو ضبطت مع شخص بتكون اتجار؟ يعني امتى اقول ان انا معايا مثلا، يعني ممكن واحد يشرب سيجاره حشيش، هو بيتعاطى حشيش، مبتلى بالادمان، امتى الكميه اللي موجوده معاه تتحول من تعاطي الى اتجار؟ اي كميه عرضه تكون اتجار، اي كميه، لان حضرتك هو مناط الاتجار ان الشخص نفسه يمارس الاتجار ولا يمارس التعاطي. صحيح. ودي بتيجي بناء على تحريات وبناء على شغل الضابط. اما التعاطي دايما هي كميه بسيطه، ودي برضه بناء على تحريات الشرطه هي اللي بتقول ان الشخص ده بيتعاطى، يظبط بقى معاه كميه بسيطه قليله فهو في غرض التعاطي. برضه في الحسبان اذا كان بيتعاطى وكانت النسبه او الكميه معاه كبيره، في الحاله دي ضابط الواقعه هيوجهه لتهمه الاتجار، لان الكميه تجاوزت حد التعاطي. تمام. طيب المحامي الزميل الشاب بقى اللي جاله قضيه فيها تعاطي او اتجار وسمع خلاص ان فلان تم ضبطه او القبض عليه، دور المحامي هنا ايه؟ هل ليه حضور في تحقيق النيابه؟ وايه اللي بيعمله في تحقيق النيابه بالظبط؟ وايه اللي يطلبه لما يحضر تحقيق مع حد ممسوك في قضيه مخدرات؟ هو في اي قضيه بصرف النظر عن مخدرات او غيره حق الدفاع عن المتهم مكفول، وقانون الاجراءات الجنائيه استحدث تعديل ان لا يجوز التحقيق مع متهم في جنايه الا اذا كان حاضر معه محامي. حتى اذا لم يكن هناك محامي متواجد مع المتهم، على النيابه العامه ندب احد الساده المحامين عن طريق اختار النقابه الفرعيه التابع له على اساس تندب محامي للحضور معه، ولا يحول ما بين المتهم وبين دفاعه باي حاله من الاحوال. يعني بمجرد بدء التحقيق لا يجوز ان يكون هناك تحقيقا الا في حضور محامي، ولا يحول بينه وبينه، يعني لا يعزل المتهم عن محاميه. يعني لو السيد وكيل النيابه طلب ان المحامي يخرج بره لمناظره المتهم، المحامي هنا ليه حق ان هو يعترض؟ حق يعترض طبعا. لا يتم اي اجراء الا في حضور المتهم، لان هو المحامي الحصن الحصين للمحامي للمتهم. ولو صمم هنا وكيل النائب العام، طبعا عايزين ننصح الشباب لان بعض الشباب بيندفع او بيثور مع ان ده حق ليه. أيوة. هل هنا يتوجه لمدير النيابه ولا يتوجه للمحامي العام في المحافظه ولا يتوجه لمين؟ هي الموضوع بيثور دايما ما بين الشباب المحامين وشباب وكلاء النائب العام. فطبعا لما تصور مشكله زي ديت المحامي مهنته الورقه والقلم، ويستطيع ان يكتب مذكره ويتوجه بها الى المحامي العام فورا التابع له السيد وكيل النائب العام اللي تجاوز في حق المحامي،
وطبعا اذا كان وكيل النائب العام موجود في رئيس النيابه. واعتقد ان هذه المسائل يعني نادرا الحدوث. صحيح. لان هو طبعا البيه وكيل النائب العام مش يعني ملوش مصلحه انه يحبس متهم دون دليل او دون فهم قانوني. فحضرتك نادرا ما بتحصل حاجات دي، واذا حصلت بيتم احتوائها عن طريق رئيس النيابه وعن طريق النقابات الفرعيه. يعني بيحصل مشكله لزميل محامي بيتصل على اي حد من الساده اعضاء المجلس، بيطلع معاه يتوجه، يتفهموا الموقف ويتم علاج الموقف في المهم احنا بنرد على زمايلنا المحامين لما يكون في مشكله، ولا خلاص بقى احنا بنوصل للنقابه والتليفون بيتقفل؟ لا حضرتك احنا في مجلس نقابتنا مثلا 7 8 اعضاء، اذا لم يكن تليفون واحد متاح الباقي متاح وكل واحد له عذره. بس دائما وابدا الساده اعضاء مجلس عندي بامانه مطلقه يعني على الندى، بمعنى ان المحامي مجرد يطلب يلاقي عضو او 2 عنده. تمام. طيب احنا تحدثنا ان قضيه المخدرات بتبدا اما بتلبس وطبعا بعدها بيتم تحرير محضر ضبط او بناء على اذن نيابه. في النهايه احنا بنبدا الاول بقراءه القضيه لما تجيلنا قضيه مخدرات بقراءه محضر جمع الاستدلالات ثم محضر الضبط ثم زي ما سيادتك تحدثت دلوقتي تحقيق النيابه. طبعا المحامي ملوش حق انه يقاطع السيد وكيل النائب العام اثناء التحقيق، ولكن ينتظر التحقيق لما ينتهي وفي النهايه بيطلب الطلبات يثبت الطلبات المنوط بها اثباتها في محضر التحقيق عند البيه وكيل النيابه. وله ان يطلب بعض الامور، يعني اذا كانت النيابه اغفلت مناظره المتهم في اصابه وقد تفيد التحقيق فيثبت الكلام ده، واذا امتنع البيه وكيل النيابه يثبت في محضر التحقيق انه ممتنع هو كمان عن الحضور التحقيق الا اذا اثبت البيه وكيل النيابه الملاحظات التي يبديها السيد الزميل. طيب صلاحيات وكيل النائب العام في هذه اللحظه؟ لحظه ايه؟ خلاص لحظه التحقيق مع تاجر المخدرات، صلاحياته ايه؟ يديله 4 ايام، يديله 15، يحبسه ويطلعه يعني؟ هو كل قضيه ولها حسابات، اذا كان تاجر او تعاطي. في اغلب القضايا اللي فيها اتجار النيابه على طول بتحبس 4 استمرار. نادرا ما وجدنا وكيل نيابه في قضيه اتجار يخلي سبيل المتهم. لكن في قضايا التعاطي بتبقى فيه ظروف انسانيه واجتماعيه، كأن نجد طالب او ملوش شخصيه ذو حيثيه وملوش سوابق من مجتمع محترم وذو اصل طيب، فاحيانا النيابه تتعاطف مع ظروف هذا الطالب او تلك الشخصيه خاصه في قضايا التعاطي، واذا كانت الكميه بسيطه وبتدي فرصه لاخلاء السبيل مع كفاله، وبرضه احيانا بتحبس 4 استمرار ما عندهاش مشكله في كده. النيابه صلاحيتها انها تدي 4 ايام وبعد ال4 ايام ما يخلصوا بتتحول القضيه الى قاضي التحقيق، قاضي المعارضات. اللي بنقول عليه في الواقع العملي قاضي المعارضات. صلاحيات قاضي المعارضات هنا ايه؟ هو قاضي المعارضات بتتعرض عليه القضيه والمحامي بيدافع عنه، له يخلي سبيل المتهم باي ضمان محل اقامته، اي ضمان مالي او ضمان شخصي، وله ان يعطي قرار بحبس المتهم 15 يوم على ذمه التحقيق، وتتوالى 15 في 15 إلى أن تصل إلى 45 يوم. بعدها تنتفي ولاية قاضي المعارضات الجزئي عن نظر تجديد حبس المتهم، وتنتقل إلى محكمة الجنح المستأنفة منعقدة في غرفة المشورة. ولكن خلال تجديد المتهم من حق المتهم أن يطعن بالاستئناف على قرار حبسه 15 يوم. المهم ما يكونش عدى 30 يوم. له خلال ال30 يوم يطعن بالاستئناف مرة واحدة فقط. تمام. طيب في الفترة دي ايه اللي بيحصل؟ هل بيتم تحقيق الدعوة؟ ممكن النيابة العامة يعني تأمر بألا وجه لإقامة الدعوة، ولا ده صعب بيحصل في قضايا المخدرات؟ هي خلال مدة حبس المتهم احتياطيا النيابة بتوالي التحقيق بتسأل ضابط الواقعة إذا كان في تقرير فني بيضمه، إذا كان في أي إجراء معاينة بتعمله خلال تلك الفترة. إذا انتهت النيابة من إجراء التحقيقات كاملة واستوفت الأوراق فبتحيل الدعوة إلى البيه المحامي العام الأول تمهيدا إلى محكمة الجنايات إذا كان الأمر يشكل جناية. تمام. وإذا كان يشكل جنحة خلاص النيابة وشأنها بقى، يعني اللي بتحيل النيابة دون حاجة إلى المحامي العام إلا في بعض الحالات الخاصة. وعايز أقول يعني إحنا في شغلنا دايما بنقول أن أبغض ما في الحلال هو الطلاق. صحيح. وأبغض ما في القانون الوضعي هو الحبس الاحتياطي، لأن الحبس الاحتياطي قيد وسيف على رقبة متهم ربما يكون بريء. ده موضوع مهم جدا. مهم جدا طبعا. عشان كده بنقول ايه؟ حاجة من الاتنين،
اذا كان في مجال لاخلاء سبيل المتهم ربما يكون بريء فنخلي سبيله، اما اذا كانت الواقع فنسرع بالتحقيقات وانهاء الامر واحاله المتهم الى المحكمه الجنائيه على وجه السرعه حتى يتسنى له ان يبدي دفاعه امام القاضي الطبيعي اللي هو محكمه الجنايات او محكمه الجنح. والله انا عايز اقول لمعاليك انت تطرقت الى موضوع مهم جدا. انا على المستوى الشخصي بجهز بحث في هذا الامر، وان شاء الله نديه لاصحاب الشأن او ذوي الشأن يعني من اصدقائنا اعضاء مجلس النواب. وانا شايف من وجهة نظري المتواضعه ان القضايا اللي بتكون فيها الدوله طرف، يعني النيابه العامه هي سلطه الاتهام في هذه القضيه، من الافضل ان احنا نخلي سبيل المتهم زي ما معاليك قلت. لان انا هنا ما بعتديش على حق طرف اخر. فبالتالي خروجه، يعني احنا دايما بنقول طبعا ان البراءه دايما هي الاصل في المتهم، وان الاصل في الاشياء الاباحه. طيب عايزين نعرف بقى انا صلاحياتي ايه في القانون بالنسبه للمتهم في الاتجار، يعني ممكن يفضل محبوس قد ايه؟ وهل لما انا بطلعه كفاله او بيطلع بكفاله 20,000 50,000 هل هو كده مدان ولا لا؟ احنا قلنا حضرتك ده حبس احتياطي. تمام. الحبس الاحتياطي ليس عقوبه، ولكن هو اجراء احترازي حتى تمكن النيابه من انهاء التحقيق. ودايما بنقول ايه لما بنطلب اخلاء سبيل المتهم في اي قضيه، مش شرط المخدرات، وان كان موضوع حضرتك المخدرات، ان المتهم له محل اقامه معلوم. صحيح. وانتهت تحقيقات النيابه، وان المتهم لا يخشى منه ولا يخشى عليه، بحيث ان هو المتهم لن يؤثر على غير تحقيق. فبنطلب اخلاء السبيل. اذا رأت النيابه ان هناك خطوره اجراميه على هذا المتهم فبتوالي حبسه عن طريق قاضي المعارضات او غرفه المشوره في محكمه الجنح المستأنف. وصلاحيات طبقا لقانون الاجراءات الجنائيه اقصى مده للحبس الاحتياطي هي 2 لازم خلال السنتين يحال المتهم الى المحكمه الجنائيه. واعتقد ان مفيش حاله من الحالات استغرقت 2 ولا 2 ولا 3. طبعا في استثناء بالنسبه لنا، وهو الجرائم التي تخص امن الدوله العليا، دي بيكون ليها استثناء. ده مش موضوعنا النهارده. بيكون ليها استثناء. طيب تنصح شباب المحامين بايه فيما يخص قراءه ملف القضيه؟ يعني احنا سيادتك تحدثنا عن محضر الضبط وتحدثنا عن اذن النيابه، ولكن انا شايف ان في جزء مهم جدا وهو التقرير الفني. يعني اخر قضيه بفضل الله كانت معانا، احنا كسبناها براءه بسبب جمله معاليك في التقرير الفني. كان ممسوك ب 17 لفافه، والتقرير الفني جاي انها ماده هيروين متحجره. فانا وقفت اقول للقاضي المحترم يعني دي زلطه ازاي سيادتك هو هيستنشق هذه الزلطه؟ فطلعت براءه بسبب القصه دي. فانت تنصح شباب المحامين بايه؟ هو اولا القضايا لها مقومات. طبعا محضر الضبط، محضر التحريات، التقرير الفني، اقوال المتهم مهمه جدا. ما احيانا بيجي متهم زهقان من دنيته، زهقان من حاجه تانية، ولا حد مزعله في البيت يقوم يعترف اعتراف تفصيلي. طب المحامي يعمل له ايه؟ ده ما خلاص قفل الدنيا عليه. فاذا اقوال المتهم يعول عليها تعويل مهم جدا جدا، خاصه رده على اجراءات الضبط مهم جدا. وفي يعني بعض المتمرسين في الاتجار او التعاطي عندهم مقدره انه يتحاور مع وكيل نيابه وحافظ اكتر من بعض المحامين. ففي الحاله دي طبعا المحامي اول ما يطلع على المحضر ساعات الضبط يعينوا على الساعه، مواعيد، التواريخ. التواريخ دي مهمه جدا جدا. من خلال التواريخ ديت هيشوف المدى الزمني اللي اتعملت فيه التحريات، اللي تم فيه الضبط، اللي اتعرض في النيابه. ربما اجراء من هذه الاجراءات يؤدي الى سقوط الاجراءات كلها. صحيح. تمام. وانصح دايما التقرير الفني معول عليه جدا. ودايما بقول ايه؟ يعني ان الحكم الا لله. ان الحكم لله. انت اجتهد واشتغل، واذا ربنا اكرمك بالبراءه هي براءه من عند ربنا، وانت اجتهد. بالادانه برضه هو ده امر ربنا، فما نحزنش على اي قرار ايا ما يكون. احنا بنحاول دايما نوصل للحق لانه اعلى مقاما طبعا من العدل، لان العدل ممكن يقضي بادانه المتهم طبقا للاوراق وهو ما يكونش مدان. طبعا. فاحنا بنحاول نوصل للحقيقه والحق مع بعض ان شاء الله. بإذن الله. طيب ننتقل الى نقطه ثانيه مهمه جدا، الا وهي دلوقتي عندنا قضايا المخدرات انتشرت جدا، والسيد الزميل المحامي طبعا انا بالنسبه لي انا كعلي فايز بقى يعني انا عندي هدف ومبدا ورساله اني لا اترافع عن اي متهم له سوابق. يعني انا لما بيجي لي قضيه لو المتهم ده ليه سابقه ما بترافعش عنه. يعني بحاول دايما ان انا ابعد بعيد عن الشبهات، ده مبدئي ودي رسالتي. ايه الحاجات اللي انا لما ادخل للسيد القاضي المحترم او الدفوع او الطلبات الجوهريه
اللي انا لو طلبتها المحكمه ملزمه انها تلبيها. انا هديك مفاجاه كمان بقى. انا ما بشتغلش قضايا مخدرات خالص والله نهائي. تمام. بس طبعا العلم ينهل منه الجميع. صحيح. وانا دايما بقول يعني ما تحصرش نفسك في شكل معين. المحامي لازم يكون ملم بجميع افرع القانون. طبعا الدفوع والدفاعات بتختلف من قضيه الى قضيه. صحيح. ولازم المحامي يكون جاهز مظهرا وسلوكا ولغه، وملم بمواد العقاب التي قدم بها المتهم. لازم تشوف مواد العقاب اللي قدم بها المتهم بتاعك، وتبدا تفحص هذه المواد ومدى انطباقها على الواقعه اللي معروضه على بساط البحث ده المحكمه. ومن هنا بنبدا، هل الماده دي تنطبق على الوقائع اللي موجوده ولا لا تنطبق؟ بعد كده سيادتك لازم نشكك في اركان الجريمه اللي احنا عرفناهم، اللي هو الركن المادي والركن المعنوي. صحيح. وفي بعض الجرائم لا يسري فيها الا الركن المعنوي. الركن المعنوي ركن مهم جدا في الدعوه. فاذا انهار هذا الركن انهارت الدعوه بالكامل، اللي هو القصد الجنائي. صحيح. القصد الجنائي. يعني في حالات كتير ممكن يضبط فيها واحد في معاه مخدر، خلاص احنا لو خدناه على الشكل العام هو معاه مخدرات. اما اذا كان هذا المخدر بقصد العلاج يبقى انا في الحاله ديت انتفت اسباب الجريمه. صحيح. اذا كان معاه روجيتا او بيتعالج. فاحنا هنا حضرتك الدفاعات مطروحه قدام المحكمه ومتاحه، في بطلان الاذن، في بطلان التحريات، في بطلان محضر الضبط، بطلان تحقيقات النيابه نفسها، في تزوير مادي ومعنوي. كل الامور مطروق يعني على بساط البحث للمحامي ان يطرح كل هو متاح حتى يتسنى له الدفاع عن المتهم. صحيح. وانا من خلال لقائي الجميل معاك حابب انصح الساده المشاهدين نصيحه مهمه جدا. بعض الناس السائقين المحترمين بيلاقي اعلان على وسائل التواصل الاجتماعي او من خلال اي موقع مطلوب سائقين في بعض المحافظات الحدوديه، فسيادتك تتصل بالراجل اللي عامل الاعلان يقول لك ابعت لي الرخصه الخاصه، ابعت لي صوره بطاقتك، ابعت لي وابعت لي وابعت لي، وبتلاقي دايما المقابل مغري. بمعنى لو سيادتك النهارده انت بتطلع اليوم او النقله ب 300 جنيه بتلاقيه عامل لك النقله ب 1500 جنيه او ب 2000 جنيه، فانت بتفرح ما شاء الله انا جالي شغل كويس. وبعد ما تنزل تجيب النقله بيقول لك دي فيها ميه او زلط وتمشي بالنقله، تفاجأ عند بعض الأكمنة، وطبعا هذه الأكمنة تابعة للقوات المسلحة، بيتم فحص دقيق لكل المركبات، يفاجأ إن موجود فيها مخدرات بكميات هائلة، وتلاقي نفسك معرض لجريمة نقل المخدر. أيوة. ودي النقطة اللي معاليك كنت بتتكلم عنها، مدى علمه أو إرادته. القصد الجنائي. صحيح. واتعرض في التقرير حضرتك كذا حاوية فيها المخدرات. طبعا دي مسائل مش هتخفى على الشرطه لانهم بيتتبعهم. وبعدين عندنا وسائل الاتصال والتواصل بقت رهيبه، يعني احنا كلنا دلوقتي تحت السيطره. الهواتف واللي شغال ده اكيد له مراقبات، ويعني احنا عندنا الشرطه عندها اعلى تقنيه واعلى وسائل حديثه لتتبع المتهمين والمجرمين، فمش هيخفى عليها الكلام ده. وبعدين حضرتك قضيه الجلب اصعب من الاتجار. صحيح. فيها عقوبه الاعدام. صحيح. والله اللقاء معاك دايما بيعدي بسرعه والوقت معاك جميل، وفي النهايه احنا قدمنا نصائح للساده المشاهدين ولشباب المحامين، ولكن ما ينفعش اكون موجود مع سيادتك وما نتناقش عن بعض المشكلات التي تواجه الساده المحامين في الواقع العملي. فانا عايزك تديني روشته كده لبعض الزملاء وماذا سنفعل في الايام القادمه لمحامين شرق طنطا خاصه ولجميع المحامين عموما. ولدينا بعض المشكلات المهمه مثل كتير الفاتوره الالكترونيه وضريبه القيمه المضافه. اتفضل. هي الامور لا تنحصر فقط في الضريبه المضافه ولا الفاتوره الالكترونيه. طبعا احنا الفتره اللي فاتت خلال 10 سنوات اللي فاتوا في متغيرات في المجتمع المصري. احنا عندنا عدد كم كبير من المحامين مع انخفاض سوق العمل، لان في قضايا كتير زي قضايا الشيكات وقضايا وصولات الامانه وقضايا المباني بعد القانون 2019، بل قضايا صحه التوقيع بدات تقل، اللي هي كانت بالنسبه للمحامي مصدر رزق سهل وبيشغل المحامي الشاب الصغير. صحيح. فتلك القضايا يا جماعه اصبحت قليله، لان النهارده قانون الضريبه اللي هو 2.5% على التصرفات بيؤدي الى الناس بتحجب عن دعوى صحه التوقيع، مع الارتفاع الرهيب في الرسوم القضائيه.
ومع الارتفاع صعوبة الإجراءات. أنا النهاردة عملت ميكنة المحاكم، إجراءات الرسوم، إجراءات الدفع، إجراءات التعامل، فلا يليق إن التكدس الرهيب على الخزن بحجج كتير، حجج إن مفيش موظفين، مفيش عمال، فالدولة عليها إذا كنت بتفرض رسوم كذلك وفر لي الجو المناسب للإنتاج. حضرتك أنا ما ينفعش يبقى خزنة بتخدم 3 4 5000 محامي في اليوم وعليها موظف واحد أو 2 موظفين، فلازم الأول وزارة العدل تتصدى الإشكاليات دي. قضاء الشرعي حاليا كان أغلب المحامين بياخدوا القضاء دي شبه مجاني، شبه مجاني، مش كلهم عشان برضو ما حدش يقولوا كلام من ده. ففي الآونة الأخيرة طبعا ارتفعت رسوم تلك القضايا وأصبحت عبء على المحامي اللي هيجامل فيها أي حد. تمام. ومع ارتفاع الرسوم صعوبة الإجراءات، صعوبة أخذ محضر للتحريات، صعوبة أخذ عريض، صعوبة أخذ حكم، فبرضو على الدولة أن تيسر تلك القضايا عشان يقدر المحامي الشاب يستقيم ويقدر يجد مصدر رزق له. طبعا احنا من جانبنا كنقابات، وبإذن الله اللي جاي هيكون كنقابة شرق، هنعمل ندوات تثقيفية وندوات في أفرع القانون المختلفة بإذن الله. وبرضو في عندنا معهد محاماة هنجري فيه دورات للمحامين الشباب. بالنسبة لنا كنقابة شرق عندنا مشاكل كتير، مش ما عندنا مشاكل شأننا شأن أي شريحة من المجتمع. الاعتراف بالمشاكل ده لا ده طبيعي عشان نقدر نحلها ونحلها، وعندي مجلس قوي ومحترم بإذن الله ايدنا في ايد بعض نصل إلى إن احنا نقدر نيسر للسادة محامين شرق طنطا سبل الخدمة والراحة. بالتوفيق يا معالي النقيب صبري محمود العناني، شرفتني ونورتني، والوقت معاك كان جميل وعدى بسرعة. سعيد بوجودي مع حضرتك وبشكر القناة والعاملين عليها، وكل سنة ومصر طيبة بمناسبة العام الهجري الجديد، وندعو الله أن يكون عام رخاء للجميع. اللهم امين. شكرا لمعالي. شكرا لسيادتك. اعزائي الساده المشاهدين، دائما تمر الدقائق والساعات كانها لحظات فينتهي الوقت، لكن لم تنتهي الايام بعد، لانه ما زال في حياتنا بقيه. القاكم على حب، والسلام عليكم.